الله يسهلك يا عم اشرف. انا خالص بص عليك. ليمون رخص اهو. رخص يابا ب 20. ب 20 جنيه؟ ب 20. خدت ب 20 يعني؟ ب 20 جنيه قلنا. هاي بكام يا عم ايمن الليمون النهارده؟ من 15 ل 18. 15 ل 18. 15 ل 18. ده رخص الجو اهو. حلو يا عم، لنا اسبوع الجو حلو يعني، بسم الله ما شاء الله. يا مسهل. كل سنه وانت طيب. انا سامع عشرات، فين ابو 10؟ لا ما فيش 10. 20 30 يا استاذ. ايوه انت بتحللها لنفسك. لا من 20 عشان تعرف تغلي بره. 30. انت ما بتقولش الحقيقه ليه؟ هات الجمل وهات الجمال اهو. واخد 30. لا حول ولا قوه الا بالله. خدت بكام يا عم اشرف؟ من 30 ل 20. طيب يعني انت خدت الشكاره اللي جوه دي بكام؟ واخدها ب 20. ب 20 خدها ب 20 جنيه؟ لا اله الا الله. يعني هنكذب بره. ما بيع ب تكذبش. 50 جنيه بره. ما حصلش. 15 ل 20. من 15 ل 20. الله يسهلك يا عم. صباح الخير.